بابا، نعم. ما هو الحيوان الذي يعمي البصر ويسقط الحامل؟ الحيوان الذي يعمي البصر ويسقط الحامل نوع من الحيات قال عنه حبيب رب الأرض والسماوات: اقتلوا ذي الطفيفتين والأبتر. ليه يا رسول الله؟ فإنهما يأخذان البصر ويسقطان الحبالة أو يسقطان الحامل، كما قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. فعلينا الالتزام بسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. طب ليه النوع ده من الحيات يعمي البصر ويسقط الحامل؟ لشدة سمهما كما قال العلماء، ولذلك أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتلهما في الحل والحرم.